عشان أهلنا كل يوم. أنا ما الناس لهم يا ولدي، ناكل من يابس ناكل لين، منهم ياكل يابس من ناكل رز. ده درادم ده أهلنا يخسلوا ويراقوا بمراقة زمان يسوي في برما نتينه ما غيراقوا بتاعنا. إيش ده هنتقر داي هنده هاي تهولن ده هرنا ده وسما مردا هنده دفني ده هلف أنا هرنا هندنا هولن عرفت زي ده كان جانا ده دبير كان في الليل كل مرة بالدقيقة جاهز يد بلاد سيجي ياكل قبلينه. ما عنده بصل ما عنده توم ده ملانا ده إلا دينهود ميلا أنا دار اسمه قرلا كذا ده هو قرلا كذا كنت لك تنقرك ده هو ده دينا نهود ده دينا نهود ده دينا نهاية سردين ده دينا